زيت الزيتون ديال 25 اورو ل 5 لتر. دير like واجي نعطيك النمرة ديال مولاه. وماشي غير واحد، راه نقدر نبقى نجبد لك واحد في النهار، يعني نجبد لك رقم ديال الهاتف ديال fournisseur اللي livrer لك. انا غن partager معاك واحدة بعدا كي livrer في هذا ال secteur كامل، وسير الله يجيب التيسير. والناس اللي ما فهماتش المحتوى اللي partagيتو، اصلا انا راني partagيت معاك الوجهة منين كتجي الزيت رخيصة باش انت تدبر على راسك. راه خوك بن بوزيد راه ما كيبيعش زيت العود. دابا الطريقة هذه راه كيف قلت لك كيبيعها لك transporteur مول الكاميون عام سيدي، كدير عنده précommande، d'accord. هاد السيد راه ما عنده موقع ديال الانترنت، ما عنده لا هادو لا هادو. الا كنتي غادي تدوز من عندك صحاب الموقع انترنت راه كغادي تخلصها ب 35 اورو، 40 اورو. اما حنا وريناك ال plan باش تجيك ورخيصه. كيفاش غادي تجيك رخيصه؟ اذا راك شريتيها au noir. هذاك اللي livraها لك حتى لهنا، نعم سيدي، راه livraها لك. ما فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ يعني راه ماشي e-commerce اللي هو déclaré، voilà. Bref، اللي فهم هذه القضية دير فهمها من ال départ، فهمتي؟ ماشي تسناني حتى نشرحها ليه انايا audio. انا غادي نخلي لك السمية ديال الفيرما، السمية ديال الفيرما بعدا، وعاد باش ديك الساعة غنخلي لك السمية ديال ال transporteur، غنخلي لك نمره التليفون ديال ال transporteur اللي خاصك تتصل به، d'accord، باش هو يبقى ي livrer لك حتى لعندك. الاسم ديال الفيرما هو مونتي سيما مونتي. الناس اللي مهتمة taper في la barre Google غادي تخرج l'adresse ديال هاد الفيرما. انا كنصح الناس تتعامل مع les transporteurs directement. انا غادي نخلي لك النمرة ديال التليفون ديالو، هو اللي كيتعامل اصلا مع هاد الفيرما هادي اللي سميتها مونتي سيما. السيد transporteur راه سميتو، نعم سيدي، يعني مول الكاميو راه سميتو فريدو. انا غادي نهبط لتحت باش غادي نعطيك النمرة ديال التليفون ديالو الشخصيه. جا في ال secteur ديال 67 حدا الحدود الالمانيه، انيونو ستراسبورغ برومات. المهم انت دخل وسول، راني طلبت منه الاذن باش تعيطوا ليه. بالنسبة la livraison، السيد راه يدير معاك rendez-vous في parking، نعم سيدي، منين كيجي دايز بالكاميو ابتداء من الاسبوع المقبل. احسن حل هي une commande regroupée، يعني الا كنتو نتوما جوج ولا ثلاثة الناس، كل واحد ياخذ جوج بيدوات ولا بيدو، يجمع لكم المجموع ويجيبوا لكم كامل. وشتي انا داك الصديق ديالي اللي كي livrer ليا في لوكسمبورغ، راني تعرفت عليه انا من الفيسبوك، وراني دابا شنو غادي نقول لك، كنمشي نتعشى عنده، كيجي يتعشى عندي، هو ومرتو ووليداتو، نمشيو معاه للبرتغال، يمشي معنا للمغرب ان شاء الله. عرفت عليه غير عن طريق الزيت، حتى ولات صداقه يا اخي. لقيت صديق ديالي اللي كيف كيقولوا رب اخ لم تلده لك امك. وبغيت غير نوجه واحد ال message لشي وحدين اللي ما دخلوش اصلا في هذا ال cercle ديال الاخوية اللي بنيناه، يعني هذا ال cercle ديال الاخوية اللي بناه خوهم بن بوزيد ليهم خوتنا وخواتاتنا. راه كنقولوا خوتنا وخواتاتنا، راه هذوك اللي اشتركوا معنا راه خوتنا، ماشي خوتنا وخواتاتنا دوك اللي ما اشتركوش وكيدخلوا غير يتقبحوا علينا ويخليو لينا في الكومونتيرات ويتسناونا نجاوبوهم. يزيد يدير لك challenge عاد من الفوق، هادو هما اللي كيضحكوني: وإلا ما جاوبتنيش راه ما عندكش المصداقيه. وسير صاحبي، راني عارف راسي، avec toute sympathie نقول لك بواحد الطريقة جميله، شوف، انا عارف راسي ساكن لك هنا في دماغك، وراه ما كنخلصش لك الكرا، راه والله ما كنخلص لك الكرا، راني ساكن لك هنا وما كنخلصش لك الكرا، d'accord؟ يعني غير جري عليا وخلي راسك هاني. تيني نجاوبك، ما خاصكش تكون براني عليا. كون كنتي خويا كون راني جاوبتك automatiquement. بقاش مادامك راك اشتركتي عندي، نعم سيدي، donc راك درتي فيا الثقه، ومادامك درتي فيا الثقة انا تبادلت الثقة معاك، donc حنايا تبادلنا الوريقات مع بعضياتنا. هاد l'abonnement هذا كيثبت ليا انك انت خويا واختي، d'accord، انك انت كتبغي ليا الخير. اما انت اقل حاجة كتدخل تاخذ معلومة وتمشي بحالك، لا abonné لا هادي لا هادي. نقول لك واحد الحاجه، انا هاد الناس هادو راه ما كنتوجهش ليك، انا ما كنتوجهش ليك بتاتا، كنرد غير على الناس اللي مشتركين. اللي ما مشتركش راه والله ما نرد عليه. هادي راه نصيحة ديال خوتي اللي مشتركين معايا، هاد النصيحة هادي راني كنطبق النصيحة ديالهم، الله يكثر خيرهم. الناس هادي ما بغاتنيش نكون تعيس في حياتي، اشتركت عندي ونصحاتني، قالت لي: خويا، خونا بن بوزيد، ما تبقاش ترد على هاد الناس هادو، رد علينا حنايا خويا، راه حنا معاك. وراه حنا تانا معاكم اخوتي وخواتاتي، كونوا هانين اخوتي وخواتاتي، راكم هنا. ونبقى ديما كنقول لكم غير سير والله يجيب لكم التيسير.